مبروك ابراهيم دياز كيماركي اول بيت ديالو مع المنتخب المغربي، والمنتخب المغربي كيفوز ب1-4، مع العلم ان كانوا بزاف ديال الاخطاء الدفاعية، كاينين مشاكل في المنتخب المغربي. وغادي نشوفوا حتى ملعب براقي او ملعب نيلسون مانديلا اللي jetable، ملعب دار تظاهرة واحدة وسال الفيلم، ولا كامل ما يصلح حتى شي tournoi ديال رمضان ما تقدرش تلعبها فيه. وهذا بالشهادة، غادي نشوفوا الشهادة ديال بلاطوات جزائرية كيهضروا على هذا الملعب هذا اللي صادف الشان اللي ما عنده شان، وفي الاخر شوف كي ولا. اجي نشوفوا دابا ابراهيم دياز، مبروك بعدا اول بيت ديالو مع المنتخب المغربي، ومازال غادي تجيو اهداف وحدين اخرين. شفنا منتخب مغربي، شنقول لكم، كاين مشكل، واخا كتشوف 4-1 كاين مشكل، كاين مشكل كبير في الدفاع، في التموضع ديال.